توفيت الفنانة اللبنانية نريمان عبود زوجة الفنان اللبناني وسام الأمير اليوم بعد معاناة جراء الإصابة بفيروس كورونا المستجد. وودع الفنان اللبناني وسام الأمير زوجته الراقصة اللبنانية نريمان عبود واسمها الحقيقي أميرة التي رحلت متأثرة بمعاناتها مع فيروس كورونا المستجد، ووجه لها رسالة حزينة تعبر عن وحدته بعد رحيلها. ووجد وسام الدعم والمواساة من نجمات الفن في لبنان والوطن العربي. وسام الأمير نشر صورة لزوجته الراحلة عبر حسابه الخاص على تويتر وعلق مغردا: يا أوفى زوجة وأحن أم، يا رمز التضحية والوفاء، يا من ملكت قلوب الأحبة والأهل والأصدقاء، لقد كنت معي وحولي في كل مكان، شامخة كشجرة النخيل، فإلى أين ذهبت يا نور عيوني؟ وتابع قائلا: تركتيني وحيدا غريبا في هذه الدنيا الفانية، ما للعمر في بعض الأيام قيمة، إذا صار أغلى الناس رحلت، الله يرحمك يا أميرة. وقدم عدد كبير من الفنانين العزاء بالراحلة عبر حساباتهم على شبكات التواصل الاجتماعي. فكتب الفنان رامي عياش: خبر مؤلم ومزعج جدا، تعازينا وسام بفقدان زوجتك نريمان، إن شاء الله روحها بالسماء. وقدمت النجمة مايا دياب العزاء قائلة: شو هالخبر المحزن والصادم، أميرة أكيد ست تشع حياة، كيف قررت أن تترك الحياة؟ أمير حرجتك كبيرة ووجع الأولاد ما رح يخلص، كسرت لي قلبي نريمان، الله يقويك يا أمير وتكون نفسك بالسماء. ولم تجد النجمة كارول سماحة كلمات بقدر هذا الحزن، وعلقت قائلة: ما في كلام يعبر عن هالصدمة الليلة، وما في كلام يخفف وجع الخسارة، الله يصبرك يا وسام وتكون نفسها بالسماء. وقدمت الفنانة نانسي عجرم العزاء بقولها: الله يرحمها ويصبركم العوض بسلامتكم. ونعتها الفنانة اللبنانية نجوى كرم التي قالت: ضيعان الناس المحبة الطيبة، هالدنيا بلا وفا عم تغيب عنا أحبابنا، إن شاء الله تكون نفسها بالسماء. ونشر مروان خوري: الأخ والفنان وسام الأمير خسارتك كبيرة بحجم طيبة وإنسانية نريمان، لا شيء يعوض الخسارة سوى يقيننا بأن أمثالها لا مكان لهم سوى الجنة، وذكراهم لا تموت، رحمها الله ووهبك الصبر وحفظ أولادك الأحباء، فالله لا يختبر إلا عظيم الروح والقلب. وكتب الفنان راغب علامة: تعازي العميقة يا صديقي وسام، الخبر مؤلم جدا في هذه الأيام الصعبة التي خطفت وما زالت تخطف الكثير والكثير من الذين نحبهم، إن لله وإنا إليه راجعون، إن شاء الله تكون نفسها بالسماء، ربنا يقويكم ويصبركم على هذه الخسارة الكبيرة.